وهذا هو الشكل ديال الزيتون بالطريقه التقليديه. هانتوما غنوريكم الزيتونه كيفاش دايره من الداخل ديالها. هانتوما راه طايبه، كيجي رائع جدا وكيجي زوين. بسم بالنسبه للطريقه كيفاش غادي نحضروا الزيتون الكحل بالطريقه التقليديه، هنا درت الزيتون انا غنوريكم، ودرت عليه الملحه. انا درته هنايا كنجيبوا الزيتون كنغسلوه، من بعد ما كنغسلوه كنحطوه يتسقطر في الشميشه، من بعد كنديروه هكا في شي خنشه اللي يكونوا عندها هكا تقيبات رقاق. منين ينزل لينا داك المرج ديالو انا غنوريكم كل شيء، وكنديروا ليه الملح مزيان. والا كان عندكم هاد الملحه هادي من الاحسن كتدكوها وكتديروها سمو. الا ما كانش ممكن تستعملوا الملحه الاخرى، كتكثروا ليه الملحه مزيان. البنات هانتوما كتشوفوا انا غنوريكم، ها شفتوا فيه الملح مزيان. هذا دابا اش غنديروا ليه؟ كنديروه هنايا ونخليوه مده اسبوع حتى ل8 ايام. كل يومين كنجي كندير ليه بحال هكا، كنحرك هذيك الملحه، كنجي نحرك فيه ديك الملحه ونعاود نعقدو مزيان، ونجيب شي حاجه باش نتقل عليه بحال هكا. فهمتوا؟ كنتقل عليه وكنخليه، ونعاود ثاني يومين اخرى نجي نحركو ونتقل عليه تيطلق المرج ديالو. ها هو غنوري لكم كل شيء. هادو هانتوما شفتوا كيطلق داك الماء ديالو، داك المرج ديالو كنقولوا ليه المرجان. ها هو طلقوا، انا درت ليه هنا هاد الفرشيه باش تهز عليه ويطلق داك المرج ديالو. صافي دابا غادي نخويه في الصينيه ونوريكم. صافي هنا كنجيبوا شي صينيه بهذا الشكل هذا وكنشرو فيها الزيتون. من بعد ما وجد لينا، من بعد ما دازت هذيك 8 ايام صافي كيكون وجد، كنفرشو ليه هكا بهذا الشكل هذا. صافي هنا كما شفتوا معايا كنفرغوه في شي صينيه بحال هكا ولا في شي لاطه ونخليوه في الشمس. يضل في الشمس النهار كله حتى العشيه، وكندخلوا هذه العمليه كنديروها يومين حتى ل3 ايام. صافي من بعد غادي نكمل معكم الطريقه. صافي الزيتون ديالي راه وجد، هانتوما غتشوفوا الشكل ديالو كيفاش كيولي الزيتون. من بعد ما خليته حتى تشمش، انا الحقه مع هذا الجو اللي كتعرفوا دابا ديال الشتاء خليته مده 4 ايام ماشي فقط يومين. كنشمشو فين ما كتبان ليا الشميشه كنخرجو كنعاوتاني ندخلو ملي كتصب الشتاء حتى نشف ليا تماما. من بعد غسلته مزيان بالماء، غسلت ديك الملحه اللي فيه، غسلته مزيان من ديك الملحه، ورجعت عاوتاني خليته واحد النهار اخر في الشمس باش ينشف منه داك الماء اللي غسلته به. صافي دابا هنايا غادي ندوزو باش نديروا ليه شويه ديال الزيت والزعتر. هذه هنا الزيت البلديه، زيت العود، تقريبا واحد نص كاس هكاك ديال الزيت. وعندي هنايا الزعتر، ممكن ديروا الزعتر ولا الزعتره اللي بغيتو. اللي كيبغي يدير فيه الهريسه ولا الحامض المصير ممكن. المهم انا بغيتو غير هكا الماكله العاديه للصباح الفطور، فدرت ليه زيت الزيتون وشويه ديال الزعتر صافي باش كيتنسم. والزيت العود راه كتحافظ عليه، ولا درتو كميه كبيره واحد الكميه كتشمروها بحال هكا، كتحطوها في فوق الرخامه الا درتو ليها الزيت وكتستهلكوها، والكميه الاخرى راه كتحتفظوا بها في الثلاجه. هانتوما كتشوفوا معايا الشكل ديالو، ها هو كيجي رائع. وهذا هو الشكل ديال الزيتون بالطريقه التقليديه. هانتوما غنوريكم الزيتونه كيفاش دايره من الداخل ديالها. هانتوما راه طايبه، كيجي رائع جدا وكيجي زوين. كنتمنى انكم تجربوا هذه الطريقه ونتمنى الاعجاب ديالكم. شكرا لكم على حسن المشاهده، ونلتقينا في فيديو قادم ان شاء الله.